خويا، خلينا نشوف هذاك المطعم، بلكي تعطينا ناخذه ويانا للبيت. يلا امشي. يلا. اقول لك خويا، انا خايفة اطب جوا، اول مرة اطلب من العالم. قابل نموت من الجوع، امشي. يا رب ان شاء الله يعطينا اكل، مو متنا من الجوع. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبتي، تفضلي عمرك. اما اريد اكل. اي حبيبتي، موجود عندنا مندي لحم ومندي دجاج، تردين؟ ايه ها، اما بس أنا ما عندي فلوس، والله جوعانين. ما عندكم فلوس؟ وصار ساعة اسولف وياك ومضيع وقتي. يلا اخذ اخوك وطلع من هنا، ما عاد اشوفكم قبالي. شلون كراوي تعبانة هاي. اما انا راح اروح، بس انا ما دا اكذب عليك، بس بين الصدق وبين الكذب، بس على العموم الله رزقه.